تقيم رابطة شعراء أهل البيت الثقافية في ولاية ميشيغان مهرجان الربيع الشعري بمشاركة نخبة من شاعرات وشعراء الجالية. الزمان السبت 14 الحالي الساعة 7 مساء في قاعة الصفوة مقابل مؤسسة إمام. خطيبنا التالي. والآن مع مؤسس رابطة شعراء أهل البيت عليهم السلام وعميدها في العراق وسوريا والمهجر، صدرت له عدة دواوين شعرية، كان أولها سلوة الشباب عام 1965، ترجم له كثيرون أمثال الأستاذ كوركيس عواد في معجم العراقيين، كذلك الأستاذ علي الخاقاني في موسوعته فنون الأدب الشعبي العراقي. هو رئيس مجلة أهل البيت التي تصدر في سوريا. رحبوا معي بالشاعر جابر شكرجي. أهلا وسهلا. بياني الكبر يتبعنا الغاوون لكي نهديهم للحب والجمال والحياة. مساء الحب أحبائي الحضور، كاتني البرد وين الدفوين، كاتني البرد وين الدفوين، أنا بنص البرد ظليت محتار، حسبالي الدفو بالجنة ألقاه، ما كان الأمل ألقاه بالنار. علمنا أبويا درس طول العمر ينقر، قال الثقة بالرجل مثل الشرف للمرء. الشاعر مو حروف وقافية ولون وحكايات على الوادم يشامر، موسيقار هذا الشاعر يصير من يعزف على أوتار المشاعر. البلبل من يغرد ما يريد فلوس، من أجل السلام يغرد البلبل، يريد الوطن سالم والغصن ما يموت ومامون الدرب للماء من ينزل. ما يريد ليلي يجي ساعات ليل ديار، تاكلني تاكل بعظمي اكل وبكبدي بس نياب، اتقلب على الجرح شيبي يحفن اعتاب، اقعد وعد العمر شود العمر وش جاب، وداني للما وفى وجاب الذي كذاب. كيفين عليه يا دم رسم صورة مجد يا دم، وظل ذكرى على مر الوقت يا آدم، قل لي شفادك التفاح يا آدم، جبت ليك وجبت لينا الأذية، هاي جنة طولها أرض وسماء وماخذة من الناس كل الساحة، وأنا متعجب وماخذني الذهول هالضخامة وسقطت بتفاحة. الدرب يحتاج الذي يمشي عليه حتى لا ينسى الدرب هو درب، الدرب يحتاج الذي يمشي عليه حتى لا ينسى الدرب هو درب، والسراب يريد تركض على السراب حتى يبقى الأمل يوصل للسحب. ما الشكل؟ كنت أعزه وكان أكثر من أخوي ويا عشت، كان يحكي لي بصراحة حتى بالما تنحكي يقول لي رحت. كنت أعزه وكان أكثر من أخوي ويا عشت. سمعون؟
كنت أعزه وكان أكثر من أخوي ويا عشق. كان يحكي لي بصراحة حتى بن ما تنحكي يقول لي رحت، وكنت أسولف له على سري وما أضم عليه كنت، بس عليه أعتب هواي ليش لما مات ما قال لي متت. سألت عندي صديق شلون ابنك صار يزحف لو بدأ يركض ويتمشى، قال لي طلع عاقي شاف ما تسوين ولد بالليل يبكي ودع الوش. قبل حتى ما عندي وقت يمكن استاذنا او استاذ ثاني، قبل كانت الضحكه بخير من تهتز على شفافي، قبل كانت الضحكه بخير من تهتز على شفافي، قبل كان العشق كلمات من صوت الهوى الدافي، قبل كان الفرح شمعات يضون والوقت صافي، قبل من يزعل المحبوب ديرة وجه ويجافي، ولك هسه الحبيب يخون حتى القاع متوافي. باكر رايحين وكل شيء مجهول، نهايتنا رهيبة شهالنهاية، درب ما ينحزر ويطول ويطول، الشغلة مو بدينا من البداية، ملايين القبلنا وشنو المحصول، نفس المسرح ونفس الرواية، اجينا ليش ليش نروح، شو تقول علي ما الناس تمشي وناس جاية، ولا واحد اجانا بخبر معقول يسولف عن دهاليز الزوايا. وانتقل الى شهداء الحياة في بلادي، و أنا طبعاً رثيت زينب قانة اللبنانية ذات 9 ملايين ربيع في عام 2006 حين ذاك كنت بالقاهرة. زينب قانة نشرت صورها جرائد مصر الإهرام والجمهورية والمجلات على صفحة، عمرها 9 سنوات وأنا أقول 9 ملايين ربيع، جميلة كانت. ما ماتت زينب يا أبو زينب، لا زينب قانة لا تتذكروها، حتى أربط بشهداء الحياة أو شهداء الخبز في بلادي. ما ماتت زينب يوم زينب، زينب تبقى تعيش ويانا، زينب عيد وزينب حنة، زينب شمعة بنص دنيانا، زينب تمثال الحرية والحب وأجمل ألحانة، ما رادت تبعد عن قانة، مشابك طول وهي وقانة. يا الضمير العالمي وين الضمير؟ إيش وقت تصحى يا الضمير العالمي؟ يا الضمير العالمي وين الضمير؟ إيش وقت تصحى يا الضمير العالمي؟ يوم حضنت زينب بقانة التراب بالبراءة وبالطفولة عود رادت تحتمي، انباقت من عيونها كل الأحلام وانذبح حتى حلمها الفاطمي، صرنا لعبة فورصة بهذا الزمان وأرخص من النفط تسعير الدمي. حسبالي أشوفك عرس إلى العراق وإلى شهدائنا وإلى رقية ذات 5 سنوات اللي بالنجف استشهدت قبل 3 أيام. تانيتك عمر يا ابني وعد أيام من تكبر، ما تعد سنين الأم يوم يوم. تانيتك عمر يا ابني وعد أيام من تكبر، عيون تعاين طولك وعيد يصير من تحضر، بخيالك تفيلي وبليلي قمر تزهر، وضم اسمك حرز يا ابني بنص رويحتي الأمار، وشيل الورد عن دربك أخاف من بالورد تحذر، شلون أمالي؟ وشيل الورد عن دربك أخاف من بالورد تحذر، حسبالي أشوفك عرس تكبر وأقول أمصار، حسبالي أشوفك شمع يضون بباب الدار، حسبالي أشمك عطر وبخور للخطار، حسبالي تجود ظهر تسند من الليل نهار، حسبالي وقت البرد بيدك تغطيني، حسبالي ساعة عطش تركض ترويني، حسبالي لحظة زعل ترجع تحاكيني، ليش بتوالي العمر تمشي وتخليني؟
تدري بكيت ايش كثر لما رحت عني؟ وكلمات من دمعتي يحجن ويجوني، ينزف نهاري جرح والوجع سهرني. الوجع مو بالجرح الليل يوجعني، الوجع مو بالجريح الليل يوجعني، والوطن يوجعني. ناطور ناطور عمرك، تدري بكيت ايش كثر لما رحت عني؟ وكلمات من دمعتي يحجن ويتوني، ينزف نهاري جرح والوجع سهرني. الوجع مو بالجريح الليل يوجعني، والوطن يوجعني. ناطور عمرك جنت، ناطور عمرك صرت، كل عمري اتنطر يومي اشوفك صبح، بس بالصبح تكبر وبالليل ترجع طفل. ام وطفل ام وطفل نسهر، شاليش بالجامعة ويا الكتب تتفجر. وشكرا لكم، انتم طولتوا.